يا صباح الفل عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى يا جماعه الجو حلو كده، فقلت اقعد شويه في البلكونه. طبعا الشمس كان بقالها فتره طالعه، قلت بقى ايه ارمي الستاره كده عشان ابقى قاعده براحتي في البلكونه. كنت اعمل لي كوبايه شاي كده واخد الكحك اللي انا عاملاه واقعد انا وابني كده نفطره في البلكونه. بصوا الوان الستاره جميله وفي نفس الوقت مش مظلمه البلكونه لان القماشه من جوه بيضه، ومربطاها بحيث ان هي متفضلش رايحة جاية. يعني لو حاطة كوباية حاطة حاجة وبتفطري في البلكونة متفضلش تروح وترجع. ادي المقصد يعني، عشان انا عانيت من الموضوع ده كتير. عملت لي بقى كوباية شاي كده محترمة، وخدت طبق بسكوت وكحك من اللي انا عاملاه. ادي الكحك والبسكوت. بصوا الكحك جميل، انا ما احسش بالعيد غير بالكحك المدور ده. ما بحبش الكحك اللي هو معمول بالختامة، لازم يكون اللي هو المدور ده بتاع امهاتنا. طبعا اليوم ده كنت مقررة ان انا اعمل فيه سمك. قلت انزل اشتري سمك بولتي صاحي جميل، كان ب80 جنيه الكيلو. وسمك البوري برضو كان جميل وصاحي، كان الكيلو عامل 95. وسمكة الموزة كان الكيلو ب60. بس ما شاء الله عليها بصوا زي الفل. وسمكة الفراخ الكيلو كان ب100. حاجة كده جميلة جدا. انا ابني مش بياكل السمك المشوي فما بيحبهوش، فانا بقلي جنبه كده يا اما في البيت يا اما بجيبه كده جاهز من حد مضمون. ان انا مش مع القلي بره، يعني انا بحب اقلي حاجتي وكل حاجه في البيت. فاللي انا بجيب منه ده بصراحه بيعمل حاجه بمنتهى الامان. فهنا بقى انا شويت سمكه البوري، ظبطها بقى، حطيت الدقه وكده والخضار ونظبط كل حاجه. جبت برضو سمكه الموزه كانت جميله، فكنت هعملها يعني بعد يومين كده، فقلت اجيبها بالمره. بجد يعني محطوطة بالواحدة، مفيش اي سمكة كده ولا كده، لا كله بالواحدة. وده السمك البلطي برضو جبته منه كده، وجبته متنضف بصراحة عشان اشطفه واشيله على طول. خدت بقى اول حاجة كده السمك البلطي وقلت اغسله قبل ما اشيله في التلاجة. لازم السمك يتغسل كويس جدا قبل ما تحطيه في الفريزر، زي بالظبط الفراخ لازم تتغسل. ما ينفعش تحطيها في الفريزر وهي لسه مذبوحة او بدمها، لا لازم تتخلصي من الدم وكل حاجة عشان طعمها بيتغير وبيكون في ريحة زفارة. في نفس الوقت السمك نفس الحكاية، نغسله كويس جدا. زي ما قلتلكوا كده في الحتة اللي عند فم السمكة دي هنشيلها كده كلها، دي بيبقى فيها كمية زفارة يعني، فلازم نشيلها. والدم اللي جوه ده بنضفه خالص، بخليها بيضة زي الفل عشان مهما يقعد معايا في الفريزر مش هيحصل له اي حاجة. والافضل انتي ما تطوليش عليه في الفريزر. هو كان نضيف بصراحة، يعني كان في حاجات بسيطة كده، يعني محتاجتش ان انا احط فيه فرشة وكده، فانا بقيت اعمله كده بايدي بينضف بسهولة. لان مفيهوش حاجة، يعني الخياشيم كانت متشالة، هي بس الحتة دي اللي عند الفم دي بس، دي اللي بنشيلها. ومن جوه بشيل اي سواد كده بيكون في البطن والدم الفاسد اللي جوه. فما كانش محتاج يعني ان انا استخدم فرشة وكده. لما بتشيليه نضيف في التلاجة بتطلعيه بيبقى ريحته جميلة جدا، مفهوش اي حاجة ولا ريحة زفارة. نصه نضيف زي الفل. كده بقى خلصت كله كده، هحطه بقى في المصفى يتصفى كويس، وبعدين اشيله في ايه في اكياس كده واحطه في التلاجة. الصواني دي بتاعت امي الله يرحمها، فدايما كده ايه بحب استخدمها في المطبخ، تبقى بصراحة مريحة كده وتحسي باتساع كده، يعني مش زي حاجتنا احنا. فدايما بستخدمها في المطبخ، عندي كذا واحدة منها.
اذا انت وصلتي للفيديو في الجزء ده فياريت تدعيلها بالرحمة هي وامهات المسلمين اجمعين. هنا بقى انا حطيته كده في المصفى يتصفى كويس، وبعدين اشيله في الكياس. طبعا اي حاجة كده بتستخدميها في المطبخ وانتي واقفة بسرعة كده ايه يعني اغسليها وشيليها على جنب، بتحسي ان المطبخ على طول يبقى رايق، ما يبقاش مكركب قوي. ساعات بيتكركب غصب عننا، بس لازم ايه ايدك فيه دايما، هتحسي ان كل حاجة حواليكي كده ايه رايق. خلصت بقى كده ايه السمك، وبعد ما يتصفى شيلته كده بقى في الكياس. سويته كده وعليه كيسة تانية احطه فيها، وبعدين بشيله على طول في الفريزر. انا ما كنتش ناويه اجيب السمك البلطي دلوقتي، قلت ما عاوزه يعني ابقى اجيبه، فلقيته بصراحه جميل كده وصاحي قدامي، قلت اجيبه بالمره. وكنت دي بقى سمكه الموزه، طبعا الموزه كانت نضيفه جدا جدا، مش محتاجه اي حاجه، وزي ما هي انا شلتها في الفريزر. بغسل بقى اي حاجه كده انا بستخدمها. برضو المصفى دي بتاعت امي اللي هو بالرحمه، انا دايما ايدي فيها كده وبصراحة هي واسعة غير المصافي بتاعتنا دي، مصافي بتاعت زمان طبعا جميلة. بغسل كده اول باول، وايه بشيل الحاجة واروح حواليا، علشان ايه تعرفين المطبخ ما بيصدق يتكركب. وحلوة الليفة اللي هي السلك دي، بتبقى جميلة جدا وانت بتدعكي الحاجة دايما. هنا بقى مكان ما طلعت اكياس السمك، كانت لسه طبعا السمك ني وفيه دم وكده، فغسلت الرخامة هنا كويس. الروتينات اللي فيها رغاوي دي انا بحبها قوي بصراحة، بتدي حماس كده. خلينا الرخامة كده زي الفل، وغسلتها وهحضر بقى ايه عود بخور كده نخلي المطبخ ريحته جميلة. انا دايما لازم بحط عود بخور كده في المطبخ بعد ما بروقه. ده كانت علبة بخور اللي هي 7 روايح، يعني كل كيسة كده فيها 10 عيدان، كل ايه 10 بريحة مختلفة، فلقيتها جميلة قوي يعني، فبجيب منها على طول. والمبخرة دي حلوة قوي، بحطها كده على الرخامة هناك وبسيبها بقى ايه هي مع نفسها. واشيل بقى الحاجة. جبت بقى بصلاية كده عشان اعمل، طالما في سمك يبقى هنعمل رز ايه صيادية بطريقة بسيطة خالص. هنجيب بقى البصلاية كده هنخرطها بالشكل ده، وهنحط زيت وملح، وهنحمرها قبل ما تتحرق كده بشوية. داخلة على حرقان، وقفي كرمل كده معايا شوية. هنحط المية، واول ما تغلي المية هنزل عليها بالرز. هظبط الملح بتاعي، واول ما يغلي معايا الرز هوطي عليه خالص ويستوي براحته، واركنه بقى على جنب. وخلص معايا الرز اهو، غرفته ما شاء الله كان جميل وريحته جميلة. وادي سمكة الفراخ وادي البوري، كل حاجة جهزناها. ملحقتش بقى اصور لكم السلطة علشان كله كان بيستعجلني يلا يلا. هنا كنت خلصت خلاص المواعين. نغسل بقى كل حاجة كده بقى ايه حوالينا، ونرتب كل حاجة، والاسم ان انت جايبة اكل جاهز مش عاملة فيه، لا لازم برضه هتقفي في المطبخ، مفيش مفر. غسلت بقى الرخام والحوض وكل حاجة بنفس الطريقة كده، وسويت كل حاجة، واي حاجة استخدمتها بنمحي اثر الزفارة خالص. وشكرا ليكي لمتابعتك للفيديو للاخر، وتعملي لايك بقى جميل كده للفيديو، واشتركي في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد انا هنزله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.